قال الله تعالى فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. إذا قيل لك الآن ما الذي نجى يونس من بطن الحوت؟ ما الذي نجى يونس من بطن الحوت؟ هو ماذا؟ الدعاء. نعم، شوفوا الدعاء، والدعاء هنا كان بماذا؟ هو ما قال يا رب أخرجني، الدعاء هنا كان بماذا؟ التوحيد. نعم، التوحيد. شوف التوحيد، أنا قال لا إله إلا أنت، كلمة التوحيد هذه أعظم كلمة. من أراد النجاة من أي كربة عليه أن يوحد الله، يلجأ إلى الله، لا ملجأ ولا منجى من الله إلا إليه. يونس علم أن ما حد يقدر يطلع الآن، في حد يقدر ينقذه؟ أبدا. لو كان مثلا متعلق بخشبة ممكن يصرخ يا فلان كذا، يا ناس ساعدوني، لكن الآن هو في بطن الحوت، ما يسمعه أحد ولا يراه أحد، فانقطع قلبه عن كل سبب، خلاص ما لا إلا الله. هنا يأتي التوحيد الخالص لله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. نعم نعم، في بطن الحوت كما قال تعالى، بطن الحوت. وأيضا الله تعالى قال وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق، يعني هرب شرد إلى الفلك المشحون فساهم، ساهم يعني اقترع قرعة، فكان من المدحضين، يعني خسر القرعة فالتقمه الحوت وهو مليم، فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم، يعني أصبح بطن الحوت قبرا له، لمات في بطن الحوت وأصبح قبرا له إلى يوم يبعثون. لكن ما الذي نجاه؟ توحيد الله وتسبيحه، فلولا أنه كان تم مقام المسبحين. هذا يدلنا أيضا على فضل التسبيح، لأن التسبيح ما معناه؟ إيش معنى لما تقول سبحان الله؟ ما معناها؟ أحسنت، بارك الله فيك. يعني سبحان الله أنزه الله وأعظم الله، أنزه الله عن كل ما لا يليق بالله، تسبيح الله. فالله تعالى نجاه بالتوحيد.